السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو السابق حكينا على السعال الجاف ومضادات السعال اللي تكون في شكل أدوية. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحكوا على مضادات السعال اللي تكون عبارة عن مستخلصات طبيعية. ما تنساوش الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس، مشاركة المحتوى، هذا يدعمنا بزاف باش نقدم لكم محتوى أكثر إن شاء الله. نبدأ مع المشروب الأول والأكثر شهرة وهو مشروب زيكوف. مشروب زيكوف هو عبارة عن مستخلصات أعشاب طبيعية. نلقاو فيه مشروب حلو بالسكر، ونلقاو فيه النوع الثاني مشروب بدون سكر، يعني يناسب الناس اللي عندهم مرض السكري أو حمية بدون سكر. هذا المشروب يحتوي على مستخلصات عشبية طبيعية، وموانع الاستعمال هي اثنين: يمنع استعمال هذا المشروب عند الأطفال أقل من 5 سنوات، وعند المرأة أثناء فترة الرضاعة. بالنسبة للحمل يعني يؤخذ في حالة الضرورة، الأفضل ننصح بتجنبه أثناء فترة الحمل، لأنه ما عندناش يعني دراسات تثبت ضرره أو عدم الضرر نتاعو في حالة الحمل. هذا المشروب الجرعة نتاعو بالنسبة للطفل من 5 سنوات حتى ل10 سنوات هي 2.5 مليلتر 3 مرات في اليوم، يعني نصف ملعقة صغيرة 3 مرات في اليوم. من 10 سنوات ل15 سنة 5 مليلتر 3 مرات في اليوم، يعني ملعقة قهوة. بالنسبة للبالغين من 15 سنة فما فوق 10 مليلتر 3 مرات في اليوم. مدة العلاج تقدر توصل حتى 10 أيام. هذا المشروب مثله مثل بقية المشروبات اللي غادي نحكوا عليها إن شاء الله، واللي تكون تحتوي على مستخلصات عشبية، تساعد في تخفيف ألم الحلق، تطهير الحلق والمجاري التنفسية، وتخفيف السعال الجاف. نقدروا نشربوهم وحدهم، نقدروا نزيدوا معهم مضاد سعال الجاف إذا كان السعال قوي وتهيجي لدرجة كبيرة. السعر تاع زيكوف حاليا مازال ما تبدلش، يعني بعض المشروبات تبدل السعر تاعها، لكن هو مازال محافظ على السعر نتاعو. هو اللي مخبر بيوفارم، وسعره 164 دينار جزائري. نروحوا للدواء الثاني أو المشروب الثاني من مضادات السعال الجاف اللي هو برونكونات. برونكونات نلقاو فيه بدون سكر أو بالسكر، هذا بالسكر البرتقالي، والأحمر بدون سكر، أو فيه زوج: برونكونات بالسكر وبدون سكر. هو أيضا عبارة عن مشروب يحتوي على مستخلصات طبيعية، وموانع الاستعمال تاعو أقل من 3 سنوات وخلال فترة الحمل. برونكونات يعني بنوعيه يمنع على الحامل ويمنع على الطفل أقل من 3 سنوات. بالنسبة بدون سكر، بدون سكر هذا الأحمر ياخذوه الناس اللي مرضى السكري، ولا الناس اللي ما يحبوش ياخذوا مشروب حلو أو عندهم حمية غذائية خالية من السكر. السعر تاعهم يختلف. المشروب المر يعني بدون سكر السعر تاعو 645 دينار جزائري، 64 ألف ونص. والمشروب الحلو السعر تاعو 550 دينار جزائري، 55 ألف. بالنسبة للجرعة، الجرعة تكون مثل السنوات حتى 10 سنوات تكون 5 مليلتر 3 مرات في اليوم، والبالغين 10 مليلتر 3 مرات في اليوم. نروحوا للدواء الثالث أو المشروب الثالث اللي هو الزيال. الزيال أيضا عبارة عن مستخلصات عشبية. نلقاو فيه زيال مشروب وهو للأطفال والبالغين، ونلقاو فيه قطرات زيال كيد، هذا للرضع والأطفال. هذا للرضع والأطفال أقل من 5 سنوات، وهذا من 5 سنين فما فوق. هذا عبارة عن مشروب، هذا عبارة عن مشروب ولكن يمكن أخذه في شكل قطرات. نلقاو مع هذه القطارة اللي نستعملوها في أخذ الجرعة المناسبة. بالنسبة للجرعة عند الكبار يأخذوا 10 مليلتر 3 مرات في اليوم من المشروب. بالنسبة للأطفال من 5 سنوات فما فوق يأخذوا 5 مليلتر 3 مرات في اليوم. بالنسبة للأطفال أقل من 5 سنوات يأخذوا من القطرات، يأخذوا 2.5 مليلتر 3 مرات في اليوم. بالنسبة للرضع أقل من سنة يأخذوا 0.5 مليلتر 3 مرات في اليوم. و0.5 مليلتر نقدر نحسبوها بهذه الجراديات هذه، يعني لما نضغطوا هنا ونحو يدينا على هذه اللي نضغطوا عليها غادي تطلع لنا، يطلع المشروب هنايا، ومن بعد ناجيستو الجرعة نوصلوها ل 0.5 ونشربوها للطفل مباشرة في الفم. القطرات السعر تاعها 650 دينار جزائري، 65 ألف. وبالنسبة للمشروب السعر تاعو أيضا 650 دينار جزائري، 65 ألف.
نروحوا لآخر دواء في هذه المجموعة وهو توكيد. توكيد الناس بزاف ما تعرفش بأنه رغم أنه يعني مسمى توكيد لكن يمكن للكبار استعمال هذا المشروب. هذا المشروب ينفع بزاف للسعال الليلي والسعال الجاف، خاصة عند الناس يعني اللي يكحوا في الليل بزاف، أو يعني الناس اللي عندهم الربو، الناس اللي زازماتيك ينفعهم بزاف هذا المشروب. هذا عبارة عن مشروب فيه السكر، طبعا ما فيش النوع الثاني اللي بدون سكر. هذا يؤخذ عند الأطفال ابتداء من سنة، يعني من سنة فما فوق يقدروا يأخذوا هذا المشروب. الجرعة بالنسبة للطفل من سنة حتى 3 سنوات ولا 4 سنوات يأخذ 2.5 مليلتر 3 مرات في اليوم. بالنسبة للأطفال ما فوق 5 سنوات يأخذوا 5 مليلتر 3 مرات في اليوم. بالنسبة للبالغين 10 مليلتر 3 مرات في اليوم. بالنسبة لسعر التوكيد 540 دينار جزائري 54 ألف. هذه المشروبات هي عبارة عن مستخلصات أعشاب تنفع كثيرا كما قلت لتخفيف آلام الحلق، تخفيف السعال الجاف، وكذلك تطهير الحلق. وفي آخر فيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وغادي تكون لنا عدة فيديوهات لاحقا إن شاء الله عن موضوع السعال النخامي وموضوع الأدوية المخصصة لعلاج السعال. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.